السلام عليكم. رانا في راين فالي سانغول. العبور تاع البوب restaurant تاع كلش. فيديو. Toujours. Take a video, sorry. حاب يجي هنا راند فالي يشوف البوط هذايا، يخت هذا كبير فيه restaurant داخل، فيه كلش داخل. Toujours la belle vie باش تعرف les cultures، باش تعرف الثقافة تاع الناس، باش تعرف كيفاش الناس تخمم. لازم تفواياجي، تشوف، faut voyager، ماشي غير الحشير و Alger Alger Londres ولا لندن ولا Paris Alger، وغير Alger كندا مونريال Alger نيويورك Alger، واش كاع تشوف Algérie bien sûr. عندك ما تشوف غير المشاكل تما. تفواياجي تشوف la bella vita. والله يا والله العظيم راني نحلف غير هاد ال trip تسمى هاد ال voyage غير يكلف اقل من اللي تروح l'Algérie، راني نحلف هاي والله غير اقل هاي، وتعيش وتشوف بلدان وما شاء الله. واللي يحب يخبي دراهم يحب يخبي، وكل واحد صافي. اللي يحب يعيش la belle vie يجي يشوف la belle vie وهي رايحة. كل واحد كاين اللي عنده knowledge of life، le savoir-vivre، كاين اللي ما عندوش، كاين اللي غير دراهم ويخبي بعد ياكلوهم له، ولا تجي وحده زوجة هذيك تاعو تاكلهم له، ولا يصلاو له عفايس، ولا راحهم له les maladies، بصح يخمم غير على الدراهم. هيا تهلاو صاحيتو، نخليكم تستمتعوا بهاد la belle vie. وشو القوري عرفولها؟ كارافان يجيبوا ولادهم. هادي كاع كارافان من حتى لتحت. عندك ال montagne من الفوق. فاصل من هنا. نروحو ندورو من هنا. شوف. قال لك العمق تاعها depth 30 متر، 30 متر. وصح كاين courant، كاين restaurant sur la gauche، كاين restaurant واحد اخر لتحت. هنا ديلي تاعنا. انا personnellement عجبتني la Suisse و l'Autriche personnellement. كل واحد ما عجبتنيش l'Allemagne هنايا على باش bon كل واحد و كاش point de vue تاعو. Point de vue تاعي عجبتني la Suisse، ما شاء الله la Suisse، يا la Suisse، l'Autriche عندها واحد الطبيعة خلابة. يروشو كاع عاقلين يا انسان مربيين يا وشنو يهضروا غير لغتهم، هضر معاهم ب l'anglais ما يرجعولكش. شوف راهم كارافان الناس اللي تعيش فوق ضرب حتى لها. قصيت هيا اتهلاو مصافح صحيتو. السلام عليكم، j'espère استمتعتوا. شوف الطبيعة شوف. That's it. يجي هنايا ويعاود يولي. هاذيك ال train تاع الألمان. لا لا. هاي صحيح. السلام عليكم.